انت؟ لك شو عم تساوي؟ لا تمد ايدك على الصينية. والله يا ابوي جوعان. كم مرة قلت لك لا تنود والله من الصينية؟ الصبح ما بطينا يا ابوي. خلص ابشر لعيونك والله، ولو كسر الجوع يا غالي، انت عم تشتغل معي وجوعان. والله كفو يا ابوي. خلص. احلى زلمة ابوي. معلم سندويشه سوبر لعيونك. ظبط لنا اياها ابوي. ها لعيونك والله لعيونك حبيب القلب. انا ناسي والله. وصلت انت يا غالي حبيبي. من زمان وصلنا ابوي. ابشر والله. ها شوف الدلال وين عند عمك ابو وائل، عند صانع السعادة. شوف البندوره المشويه، شوف يا سلام يا سلام الدلال على الغنج. كم حبه بطاطا. هي شباعيه، هي لبكرة بدها تروح معها. عشت ابو وائل الوحش حبيبي. تعال غيرك مقمره ما بطعميك اياها، ولو انا للعالم وللي ما بعرفهم عم دللهم وغنجهم. بقى كيف انت عم تشتغل معي من الصبح للمساء؟ اي والله غسل الجوع. احلى ابو وائل، ما في منك يا ابو وائل. حبيبي يا باطل يا باطل. هي نص كيلو لحمه بقلبها. روح هي دبس الرمان. ابشر يا حبيب القلب ابشر والله. هي عصرة الليمونه. يا سلام يا سلام. لا ما دبلين، هي ما صارت سوبر، هي دبلين. شوف النغنغه والسقسه، بتحب انت النغنغه والسقسه مثل ابو وائل؟ الصبح. ابشر لعيونك. لا دغري على الاكل، دغري دغري على الاكل. هي شو بدك تساوي فيها هلا؟ بدك تزلطها زلط مباشرة. شوف الطرق. ها اطلق عصفورة ولا ما بدها؟ لا مع عصفورة ابو وائل. تكرم امري لله. الله يكرمك. وهي احلى عصفورة، العصفورة لحالها نص كيلو. هي كله بروتين، هي كله غذاء، تغذي لي حالك مشان تنتج بالشغل يا غالي، إذا ما غذيت حالك ما بتنتج بالشغل يا حبيب القلب. هي الليمون وهي دبس الرمان. تكرم تكرم يا حبيب القلب، تكرم، شرف يا غالي. إن شاء الله ألف صحة يا حبيب القلب.